السلام عليكم. في هذا الدرس الثاني غنشوفوا هاد ال résistance كيكونوا فيها خمسة ديال الالوان. par exemple هادي كاين سيدي الخضر في الاول، الكحل في الثاني، الكحل في الثالث، الاحمر في الرابع. ماشي دابا مثلا غنديروا ال multiplicateur في الثالث، ديما اللون الاخر قبل ما ندير ال tolérance هو اللي كيكون multiplicateur. مثلا الا كانوا فيها مثلا سبعة الالوان، مثلا par exemple الاخر الاول اللي قبل ما ندير ال tolérance قبل اما كيكون ذهبي ولا فضي. هادي دابا فيها هاد ال résistance هادي فيها الخضر والكحل وكحل احمر. مثلا هنايا عندي سيدي خضر vert، noir، noir، rouge. هذاك من بعد غنتكلموا على ال tolérance. دابا اش غندير؟ غندير خضر مثلا شحال الترتيب ديالو؟ وهذا الترتيب ديالو خمسة، غتبقى خمسة. عندي ال noir الترتيب ديالهم zéro zéro. عندي ال rouge ال multiplicateur شحال؟ يعني شحال الترتيب ديال الأحمر؟ يعني جوج، يعني 10 وجوج يعني zéro. 50,000 أوم. هاد ال résistance فيها 50,000 أوم par exemple.